أنا ليش بشخر في بعض الأيام وأيام لا؟ هلا أي انسداد بمجرى مثلا الأنف أو بمجرى الحلق، هلا إحنا التعب بدنا ندخل، الجسم بحاجة للنوم. هلا مرحلة النوم العميق اللي إحنا بندخلها لحتى يرتاح جسمنا من هذا التعب بتحتاج لارتخاء كامل بالجسم. نعم. هذا الارتخاء ممكن يزيد عندي الانسداد عند المريض، أوكي؟ فبالتالي بصير عنده صوت شخير. مثلا إذا القرنيات الأنفية عنده كبيرة، الدخول في مرحلة النوم العميق أدت لارتخاء أكثر بمنطقة الأنف، ارتخاء القرنيات الأنفية أدى لارتخاء كامل العضلات. فبالتالي المريض لما يجي يدخل في مرحلة النوم العميق ببلش يصير عنده اللي هو الشخير، لأنه بصير عندنا ارتخاء أكثر.